أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اعبدوا يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت
أعدت للكافرين للكافرين أعدت للكافرين أعدت للكافرين पढ़ते हैं या अय्युहन्नास अअबुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم ربكم الذي خلقكم يا أيها الناس اعبدوا يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض जी यहाँ पे अल्लज़ी लाम के ऊपर तो ज़बर है, हमज़ा के ऊपर ज़बर नहीं है, तो यहाँ पे हम इसको अल्लज़ी क्यों पढ़ रहे हैं? ज़बर आर्ज़ी लगाएंगे जी आर्ज़ी ज़बर लगाएंगे आर्ज़ी ज़बर लगाएंगे, इसलिए अल्लज़ी पढ़ेंगे। ठीक है, अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्द फ़िराशा वस्समाअ बिनाअ वअंज़ल मिनस्समाइ माअन فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. أعدت للكافرين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم.